بسم الله الرحمن الرحيم. نكمل بالنسبة لل bones، ما بقى شي إن شاء الله، بس ال ulna وال radius. بالنسبة لل ulna، شلون راح نحدد الاتجاهات؟ superior، inferior، مبين ببساطة انه superior راح يكون ال head، يعني عفوا جزء كبير، وال head راح يكون من جهة ال inferior. ال lateral وال medial شلون نحددها؟ دائما حطوا ببالكم ال radius وال ulna موجود بها ال styloid process، هذا مبين مثل ما قاعد تشوفون، هذا عندي styloid process وهذا styloid process. هذا بالنسبة لل ulna، ال styloid process راح يكون من جهة ال medial. أعيد، بالنسبة لل ulna، ال styloid process راح يكون من جهة medial، okay. بالنسبة لل radius راح يكون lateral ال styloid process. هاي طريقة نتحدد من عندها ال lateral وال medial. الطريقة الأخرى ال interosseous border، بالنسبة لل ulna راح يكون lateral، بالنسبة لل radius راح يكون medial، okay. هسه عفوا، شلون راح اعيده؟ superior، inferior، واحد، هذا ال styloid process راح يكون medial وهاي الجهة lateral. اما شلون راح احدد posterior و anterior؟ همين اكو طريقة. اول شي ال coronoid process، هذا الكبير راح يكون anterior، coronoid process يكون anterior من هذا الاتجاه، ما راح يكون posterior، okay. ثاني شي، شلون بعد راح تعرفها؟ ال olecranon process راح يكون يعني بالنظر هو تشوفه مستحيل راح يكون هيجي، لانه trochlear notch راح يصير لي جوا، وهذا ما يحصل عندي articulation، okay. فمن ال coronoid process اقول انه هذا anterior وهذا posterior. طبعا يعني اذا تمارس صغيرة راح تعرفها بعد. فحددنا هاي الاتجاهات بالنسبة لل ulna. نجي على ال structures او ال parts بالنسبة مال ال ulna. هذا الشيء كبير عمقه على كبراتها، هذا هو ال olecranon process. هذا palpable، راسا تقدر تلزمه، يعني هو هذا مبين بالايد نقدر نتحسسه. الحفرة هاي هي ال trochlear notch، trochlear notch، اي اللي حيصير عندي articulation ويا ال humerus. هاي قلنا طبعا هذا صغار bones، بس يعني تحملوا. هاي هيك، هاي المفروض هاي تقعد هنا، بس هاي صغار. هذا هنا هي هاي مكانها راح تقعد بيه trochlear notch. طبعا هاي ال ulna، ال ulna مال الايد اليمنى يعني بدنا نحكي عليها. فهاي trochlear notch، هذا المنطقة هاي ال process، هذا هو ال coronoid process اللي قلنا عليه هواي ذكرنا، هذا ال coronoid process. اكو فد يعني في شي spot، مو ذيك الاهمية، مو ذيك الاهمية، واصلا ما مذكور وما راح تلقوه، بس يعني خاف للي يحب يطلع. هاي المنطقة وهاي ال tubercle اللي يسموها sublime tubercle للاطلاع، يعني خاف nice to know، nice to know تعرف هاي. فقلنا olecranon، trochlear notch، coronoid process، sublime tubercle، يعني اللي يحب. هاي المنطقة وهذا ال tuberosity اللي يسموه ال ulnar tuberosity. احرك شوي من هنا، هاي المنطقة هنا احس ال articulation. طبعا هاي ال radius مو مال ايد، بس يعني هيك تخيلوا انه هذا ال radius مال الايد اليمنى، هذا راح يكون ال articulation هنا حتى يفتر، okay. هاي هيك حيقعد، فهاي ال radial notch يسموها radial notch. بعدين من نفس المنطقة هاي قاعد تشوفوها اللي هي supinator fossa، هذا يخليه يسمح لي الحركة لل tuberosity مال radius حتى يتحرك. شو عندي؟ هاي اللي وراها ال crest اللي هي supinator crest. قلنا ال interosseous border اللي حيصير عندي ال interosseous membrane بين الاثنين راح يربطه. عندي هاي crest هنا همين ال pronator crest، هاي pronator quadratus. حتى هنا ال styloid process، يعني من يجي من تقول styloid process تقول styloid process of ulna، لان اكو ثلاثة styloid process. هسه عندنا ال radius واحد، يعني بجمجمة يفيد. ف styloid process، عفوا، styloid process of ulna، هذا راسنا حتى تذكروه. طبعا هذا ال articular surface، واللي ورا هو ال palpable border اللي هو subcutaneous border راح نقدر نتحسسه. يعني هاي بالنسبة لل ulna، مو ذيك القوة اللي عندنا. اما بالنسبة لل radius، ايش عندي بال radius؟ head، هذا ال radius، هذا ال circumference اللي راح يكون عنده articulation، هذا ال circumference هذا مالته. جوا مباشرة ال neck، ال radial، عفوا، انا ما شرحت شلون احدد الاتجاهات. بالنسبة لل radius، شلون احدد الاتجاهات؟ ال styloid process دائما يكون lateral. بالنسبة لل شو اسمه radius دائما يكون من جهة ال lateral، فأنا حطيت هذا lateral. superior هاي مبين، inferior مالته مبين، حطيت ال lateral، الواحد يقدر يقول لي انه هذا ال lateral. شلون احدد ال anterior وال posterior حتى اخلص من هاي المشكلة؟ ال radius من جهة من يعني ال distal end، ال anterior surface راح يكون املس، بس مثلا تشوفوا هذا املس املس، بينما اللي ورا اكو بي groove ات هواية. ال groove راح يكون posterior والاملس راح يكون anterior، فهذا anterior، هذا posterior. هاي حددنا اول اتجاه. styloid process دائما يكون lateral، هذا lateral، superior وال inferior مبين. اذا هذا ال radius اليا ايد؟ هذا الايد اليسرى. ايش عندي بيه؟ قلنا هذا ال head، circumference، هذا ال articular surface راح يكون عنده articulation ويا ال capitulum، جواه ال neck مباشرة، radial tuberosity او يسموه ال bicipital tuberosity، ال interosseous border هذا حيكون medially، بالنسبة لل radius يكون medial. نجي جو قلنا styloid process of radius، ulnar notch، هاي حتى يقعد بيها ال head مال ulna. اللي ورا اكو هاي منطقة شوي خشنة وبروز هذا الطالع، هاي يسموها dorsal tubercle او يسموها Lister's، يعني Lister's tubercle، خاف تشوفوها Lister's tubercle. طبعا هذين ال groove ات لازم تعرفوها، هذين هذا ال groove وهذا ال groove وهذا ال groove، هاي ال extensors muscle يفوتن منه، يعني ال tendon ات مالتها. بالنسبة لهذا ال radius ما بي شي، ال radius وال ulna، يعني هاي كل الاشياء اللي بيها. fracture ات مالتها يعني شائعة، ال shaft ينكسر، و يعني مرات يصير عندي fracture بالتزامن، لو انكسر اثنيناتهم ال radius وال ulna، او مرات ينكسر واحد من عندهن ويسوي dislocation بالثاني. بس المهم عندي بالنسبة لل radius Colles' fracture. Colles' fracture راح يرفع من هنا، يعني يصير كسر هنا وراح ترفع لي فوق، هاي يعني ال radius راح يجي يصير لي فوق على الجهة anteriorly، اللي حيتأثر عندي ب superficial radial، يعني superficial branch بالنسبة لل radial nerve راح يتأثر من أيضا، يعني هو superficial، عفوا، قلنا superficial branch راح يتأثر. وعندي اللي هو عكسه اللي هو Smith's fracture. المهم احنا مو ذيك الأهمية هسه clinical الناس حتى يشوفوها، بس يعني هذا كله بي ال radius. ان شاء الله موفقين. بالنسبة للعظام انت خلي يعني ال joint ات تتذكرها، والاهم شيء، اهم شيء نسيناه، ال radius وال ulna من حيصير عندي articulation بيناتن. قلنا هاي مو سوا، يعني بس فرضوهن انه هاي الايد وحده. حيقعد هنا هذا بالعمل حتى موجود اكو ligament حيطلع من هنا يحيط براس ال radius اللي هو annular ligament، هذا كلش مهم. annular ligament راح يصير من هنا يحيط بيهن، هذا من ال ligament ات كلش مهمة. ال ligament ات البقية عندي ال radial collateral راح تشوفوه هنا، هم عندي بالنسبة لل ulnar collateral واحد بس، ال annular ligament هو الصدق يعني يهمنا. طبعا ال joint اللي هنا حيصير بين ال radius وال ulna يسموه proximal radioulnar joint، وال من جهة ال distal هو ال distal radioulnar joint او ال inferior radioulnar joint. يعني هذا كل اللي عندنا وكل هذا المهم. بالنسبة لل bones، طبعا ان شاء الله استفاديتوا من ال bones، وهذا الموجود عندنا. يعني كان نتمنى انه يصير الشرح على ال cadavers، بس الحمد لله موفقين ان شاء الله، وسهلوها لانه يعني تحتاج، ومارسوها مارسوها مارسوها اكثر ان شاء الله، لا تضيعوها المختبرات، لا تضيع حرامات، لا تخافون من عندها، خاصة بالبداية شوية مربكة، لكن إن شاء الله بعدها يصير بالتدريج سهلة أكثر. لا تخافون، clinical notes وهالسوالف، يعني يحجون مرات الدكاترة هاي. انت اذا حفظت ال structures كليتهن، دليت اماكنها، عرفت شنو المهم، هذا كلش كافي. يعني وتشوفوا حتى بالنظر ان شاء الله تسيطرون بها. موفقين ان شاء الله، اتمنى استفاديتوا وان شاء الله موفقين دائما. تحياتي، سلام.